صباح الخير البنات، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ كنتمنى يا ربي تكونوا كاملين بخير وعلى خير، ويلقاكم هذا الفيديو في احسن الاحوال. غادي نشارك معكم بعض الاقتراحات اللي غيكونوا عندي في هذا النهار، وكيف العادة غادي نبداو على بركة الله. اول حاجة كنبدا بها وهي التحلية البنات. التحلية هذا النهار غادي ندير غير flan. تبارك الله ما شاء الله كلشي كيعرف يدير flan، فقط كنبغي نشارك معكم الاقتراحات اللي كانوا عندي وصافي. المهم درت البنات نص لتر الحليب، ضفت معاه واحد العلبة ديال flan ديال نكهة ال fraise، وغنضيف معاه 2 معالق ديال السكر حبيبات، غنخليه حتى كيطلع ليا في الغليه. من بعد كنديروه في كويسات اولا زليفات ولا فاش ما بغيتو تقدموه. من طبيعة الحال الا بغيتو تضاعفوا المقادير وكنتو عائلة كبيرة راه غادي نضاعفوا المقادير. بلاصة نص لتر غديروا ايترو، وفي بلاصة ال sachet ديال علبة flan غديروا 2، والسكر على حساب الذوق كيف العادة. غادي نخليوه حتى كيبرد، من بعد كنضيفوه للثلاجه. هنا البنات بالنسبة للتزيين اللي غيكون في هذا التحلية ديالي، غادي ندير كيف ما كيبان لكم واحد بعض القطع ديال الفراوله او ال fraise، غادي نضيف عليهم 2 معالق ديال السكر حبيبات، ونخليهم حتى كيطلقوا داك ال sirop ديالهم. من بعد كنديروهم على البوطه البنات حتى كيوليو لينا بهذا الشكل. اكيد ما كنديروهمش من فوق البوطه direct فوق flan، نخليوهم البنات حتى هما حتى كيبردوا. انا هنا في هاد المسالة رانا كديرهم في المجمد حتى تماسكت لي ديك الطبقة ديال ال flan. من بعد هذا ضفت عليها ال fraise من الفوق. هنا غندوز نشارك معكم واحد الكيك كيجي اسفنجي وزوين البنات. غناخذ واحد 2 حبات ديال البيض، رشه ملح، غنضيفوا عليها علبة ديال السكر vanillé، sachet ديال السكر vanillé، وغنضيفوا واحد كاس مع مرش ديال سكر حبيبات كيف ما كيبان لكم، وغادي نطحنوه بال batteur مزيان. الا ما عندكمش ال batteur تقدروا تخدموا الماكينة ديال العصير اولا غير الطراب اليدوي، غير هو كتبغي تخدموا هذاك البيض مزيان البنات حتى كيولي اللون ديالو فاتح كيف ما غيبان لكم في الفيديو. إلى الله نمضي يا هنيئا لمن سبق، ويا حظ قلب من تقى الله قد خفق. تمر بنا الأيام سرعة كأننا نرى سرعة الأيام. هنا البنات غادي نضيفوا واحد نص كاس ديال زيت نباتي كيف ما كيبان لكم، كنضيفوه غير بشوية بشوية. من بعد كنحركوه مزيان. غادي نضيف واحد الكاس ديال عصير البرتقال. صدقوني البنات هاد الكيك ديال العصير البرتقال كتجي لذيذة الصراحة، ولا ما متوفرش عندكم غادي نتعوضوه بكاس ديال الحليب ولا علبة ديال دانون. هنا البنات الطحين كيبقى على حساب الخليط، كنضيفوا معاه واحد sachet ديال الخماره من وزن 15 غرام، ولا عندكم sachet ديال 7 ولا 8 غرام غتضيفوا 2. هنا البنات كيف ما كيبان لكم الطحين كنديروه على حساب الخليط. كنحاول نبين لكم القوام، فاش كديروا 8 البنات ما كتختفيش بالزربه صافي. كيكون هذا هو الخليط ديال الكيك ديالنا اولا القوام ديالو. كندخلوه للفران الا كان ديال الضو كنديرو 180 درجه غير من التحت حتى كيطيب، عاد كنشعلو عليه من الفوق. ولا درتوه في ديال الغاز كيف ما درت انا غادي نشعلو عليه من التحت البنات، وغتخليوه حتى كيطلع لكم داك الكيك وكيبدا يتحمر من الجنب، عاد كتهبطوه يتحمر شوية وكتطفيو عليه. انا غندوز نشارك معكم شوربة ديال البلبوله البنات، كتجي رائعة. عندنا واحد الحبة كبيرة ديال البصله، عندنا قزبر ومعدنوس، وعندنا الكرافس، وواحد المعلقة ديال المركز الطماطم كيف ما كيبان لكم صافي. وغنضيف شوية ديال الزيت وغنخلي داكشي حتى كيتشحر مزيان بهذا الشكل. عاد غادي نضيف ليه التوابل اللي فيها الحبة السوداء، عندنا الزعتر، عندنا التحميره، عندنا الملح، عندنا الكركم، عندنا الزنجبيل، وعندنا البزار صافي. غادي نضيف التوابل ديالي كيف ما كيبان لكم البنات، وغادي نحركوه مزيان حتى هو. من بعد غادي نضيفوا البلبوله البنات اللي كنكونوا غاسلينها من داك النشا من طبيعة الحال صافي، وكنخليها حتى كتشرب هذيك التوابل. هنا زدت البنات شوية ديال الخرقوم غير على حساب اللون صافي. واخا تبان لكم اللصقات هنا البنات غتبداو تضيفوا الماء بشوية بشوية. من بعد صافي كتبداو ترويو عليها. هنا راه رويت البنات بشي 2 لتر ديال الماء، غير ما بانتش هذيك اللقطة. درت الكاس الاول وعاود الثاني عاد سديت عليها. ها نتوما البنات القوام كيفاش كيولي. كتسدوا عليها البنات في الكوكوط تقريبا كتاخذ لكم ما بين 15 حتى ل 20 دقيقة، كتكون موجودة لا في القوام ديال الماء ولا في كل شيء، كتجي هي هذيك البنات. يعني هاد الشوربة تقدروا توجدوها حتى لاخر لحظة باش كتشربوها سخونة وكتجي بالصحة والراحة. هنا البنات غادي ندوز نشارك معكم واحد التتبيله باش كنتبلوا اللحم ولا الصدر ديال الدجاج ولا اي حاجة بغيتي تشويها. على هذا، على الفاخر ولا على شوية ديال الضو. كندير ليها البنات بهذه الطريقة، كتجي واحد التتبيله اللي رائعة. اول حاجة كنبدا بها هي البصيله. كنحك واحد البصله كبيرة كيف ما كيبان لكم، وكنحاول نصفيها من داك الماء، ما كنخليش الماء ديالها. ولا ما بغيتوش ديروا البصله غديروا هذا البصله مجففة. انا هنا تعمدت ندير لكم بصله باش اللي ما عندوش ثوم مجفف يدير غير البصله يحكها وتحيدوا ليها الماء. بالنسبة للتوابل غادي ندير شوية ديال التحميره، شوية ديال الكمون، وشوية ديال الابزار، وشوية ديال القزبر يابس، والربيع مجفف اولا الربيع العادي. صافي، وغتضيفوا شوية ديال الزيت كيف ما كيبان لكم، الملح على حساب الذوق. ما عرفتش مؤخرا وليت كنسى الملح بزاف البنات، واخا كتكون حدايا ما عرفتش وليت كنساه والله العظيم. المهم نتوما ما تنساوش، الا نسيت انا شي حاجة اختي انت يكون على بال. هنا البنات عندي واحد الطريفات ديال اللحم، ماشي ضروري يكون اللحم البنات، راه كيف ما قلت لكم هاد التتبيله كنديرها في اللحم، كنديرها في الصدر ديال الدجاج، كنديرها في la dinde، كنديرها في. انا كنت البنات اللي غنشارك معكم كنت غنشارك معكم غير القلب، انا غنشوي القلب. داكشي علاش البنات كان عندي واحد شوية ديال اللحم وجبدته حتى هو، قلت نديرو نشويه معاه. انا البنات كنت غندير غير القلب. هنا كما كيبان لكم البنات نفس التتبيله، كنديرو هذاك النص ديال البصله اللي قسمت ديك البصله على جوج، درت النص مع اللحم والنص غادي نديرو مع القلب. البنات درت ديك البصيله، قزبر ومعدنوس اولا الربيع مجفف، غادي نضيفو معاه كذلك قزبر يابس، البزار، الملحة، الكمون، صافي، وشوية ديال التحميره. هنا البنات القلب اللي كنكونوا مقطعينه قطع صغيرة، راه كلشي كيعرف الطريقة المعروفة، راه كلشي كيعرف يدير هذا. كيف ما كيبان لكم انا فقط البنات بغيت نشارك معكم غير التتبيله اللي درت وصافي، حيت شحال من واحد كيدير لي غير الملحة والكمون صافي. انا هذه هي الطريقة ديالي البنات، كيجي بنين وكيجي زوين. صافي غادا نعمر هادو، نبدا نعمر في القطبان ديالي ونخليهم على جنب حتى يقرب الوقت ديال الفطور، عاد غادي نشويهم. وهنا البنات بالنسبة لل salade اللي غادي نرافق مع الشوا ديالنا، غادي ناخذ واحد الكاسرونه غندير فيها شوية ديال الماء وغنضيف ليها الملح وغنضيف لها شوية ديال الزيت وغنخليها حتى كطبخ. عاد غادي نضيف ليها البنات هاد المقارونيس كيف ما كيبان لكم هاد الصغار كيجيو في salade رائعين. غادي نحتاجو هنايا البنات واحد نص حبه ديال القرعة، لان عندي حبه كبيرة ديال القرعة داكشي علاش خديتها في النص ديالها. نتوما البنات تقدروا تضيفوا قرعه صغيرة الا عندكم. كنقطعوها بحال هكا قطع صغيرة كما كيبان لكم، حيت غنشحروهم غير في المقيله، ما غاديش نسلقوهم. غادي كذلك عندي واحد الحبة ديال الجزر، غادي ناخذ مقيله البنات وغنديروا فيها واحد المعلقة ديال الزبدة، غنحك فيها واحد الفص ديال الثومه غير صغير كيف ما كيبان لكم. غنخليو ديك الزبدة حتى كتذوب. عاد غادي نضيف لها البنات هذا الخضرة ديالنا. انا ضفت الربيع مجفف كيف ما كيبان لكم. بالنسبة لهاد المسالة البنات تقدروا تضيفوا زيت البلدية، تقدروا تضيفوا زيت نباتي، تقدروا تضيفوا الزبدة كيف ما درت انا. غير البنات الصراحة بالزبده كتعطيها واحد المذاق زوين. صافي هنا غندير البنات الخضيره ديالي وغنخليها حتى كتشحر مزيان، راها بالزربه كطيب حيت مقطعينها قطع صغيرة. هنا بالنسبة للتوابل درت غير شوية ديال الملح على حساب الذوق، ودرت كذلك شوية ديال الابزار راس المعلقة. صافي وغادي نضيفهم في salade ديالنا البنات. salade هذيك المقارونه صار ما درتهاش كاملة، هذيك راه فيها نص كيلو، درت تقريبا شي رابعه. صافي ومن بعد ما طابت لي البنات خليتها حتى تسقطرات، عاد ضفت ليها هاد الخضرة كيف ما كيبان لكم، وضفت ليها واحد العلبة ديال ال maïs. كان هذا هو الاقتراح ديال هذا النهار البنات. اللهم اديمها نعمه واحفظها من الزوال. حطيت شوية ديال السلو، شوية ديال السيجار، التحلية ديالنا البنات اللي كتجي حتى هي باردة ومنعشه زوينة. العصير ما شاركتوش معاكم صراحة حيت سبق لي مشاركاه معاكم. درت غير واحد الحبة ديال الموز مع حبه ديال l'avocat وعصرتها بعصير البرتقال. انا البنات كيف ما كيبان لكم دوك المحينشات جبدتهم من المجمد كانوا عندي. الكيكه ديالنا البنات كيفاش كتجي رائعة في هذا في المذاق، وكيف ما كيبان لكم راه كتجي خفيفة وهشيشه. شوفوا البنات ما بغاتش حتى كتهز ليا. هذا البنات القلب ديالنا اللي شوينا. رافقناها بديك السلطة البنات اللي كتجي حتى هي رائعه. الحسوه البنات ديالنا او البلبوله، شوربة ديال البلبوله كتجي رائعه. كنتمنى انكم تجربوها، خصوصا الناس اللي كيديروها غير بالحليب. جربوها بالمطيشه، راها كتجي زوينة البنات ولذيذه. صافي، هذا هو الاقتراح ديال هذا النهار. كنبغي نقول لكم الا بقيتوا حتى لهنا شكرا لكم بزاف، شكرا على حسن المتابعه. ما تنساوش خاصكم بواحد like فقط للتشجيع وواحد ال commentaire، كتشجعوني البنات قسما بالله باش كنعطيكم حتى انا افكار. حتى لهنا نخليكم في امان الله، الى فيديو قادم ان شاء الله.